السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتكم عقارات بومكنا، قناه الوسيط الاحترافي بامتياز في مدينه مكناس. اليوم جبنا لكم واحد العرض استثنائي في هذه العواشر، كما تنقولوا عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. بما مناسبه هذا العيد هذا جبنا لكم واحد الشقق اللي بالثمن اقتصادي ولكن في السكن المتوسط، سكن اللي تتوفر على بزاف ديال المتميزات، فقط انه بالثمن ديال الاقتصادي، الثمن اللي 28 وقابل للنقاش. شقق اللي جايين في المنزل اخ بلس 2، الثمن ديالهم جد مناسب. المساحه الاجماليه ديالهم 65 حتى 66 متر، تتوفروا على جوج غرف، تتوفروا على صالون وكوزينه بالبالكو ديالها، وكذلك غادي تكون بالبلاكارات ديالها. ان شاء الله غادي تشوفوا معايا الفيديو كامل بالشرح المفصل باش ان شاء الله تاخذوا واحد الفكره شامله والناس تستافد من هذا العرض وفي اقرب وقت. بالنسبه للعرض راه عندنا تقريبا واحد 5 أو 6 شقق هما اللي بقاو في منزل اللي تكون من جوج طوابق فقط، يعني ما كاينش جيران معك بزاف، في حي اللي فيه جميع المرافق، يعني الترونسبور حداك، السواقه حداك، وكذلك الجوامع، وجاي في السونتر كما تنقولوا قريب بزاف الكافي ريزانا اللي في المنصور، وقريب بزاف كذلك جيت المصلى ديال مرجان السكنه. اذا مشاهدينا الكرام اليوم غادي تشوفوا معايا عرض اللي رخيص بزاف وبمواصفات عاليه. اذا كما تشوفوا هذه هي لونطري تبارك الله، كما تلاحظوا حتى الدروج كما تشاهدوا يعني متسعين. كاينه شقه قبل شقه فقط في طابق واحد. اذا مشاهدينا الكرام مازال بعض الروتوشات ومازال بعض لا فينيسيو مازال ما كملاتش، ولكن تبارك الله هذا الشيء راه غزال وتيحمق بهذا المعنى هذا وبالثمن جد مناسب بالنسبه للبروميير ايطاج مازال متوفر والدوزيام ايطاج. اذا كما تنقولوا حنايا الانسان اللي تيقلب على بحال هاد العروض في موقع مزيان وما يدي باساج 30 مليون ولا 28 مليون يسارع، يعني يعيط لنا حنايا براسنا معجبين بهذا العرض هذا الجميل جدا. عرض اللي رخيص بزاف وبمواصفات عاليه وفيه جوج غرف كبارين متسعين وفينيسيو ديال البلاتينيا والتاكباس ولي سيبوت، داكشي اللي تنشوفوه في السكن المتوسط الفاخر. اذا على لونطري تلقاو واحد الصالون، هاد الصالون تبارك الله اللي مفاجئ كما تشوفوا، الاناره تبارك الله، الدار مضويه، يعني مازال بعض الروتوشات بالنسبه لا فينيسيون، ولكن تبارك الله هذا الشيء راه باين ونقي كما تشوفوا مشاهدينا الكرام. على لونطري تلقاو هذا الصالون الجميل جدا مشاهدينا الكرام، كما تشوفوا الالومنيوم من النوع الجيد. كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام شقه قبل الشقه، وكاين واحد ليسباس ديال الدروج، وكذلك مشاهدينا الكرام يعني فينيسيو ديال السكن المتوسط الفاخر، يعني البلاتينيا داكشي نقيقي، يعني في المستوى بهذا المعنى هذا شقق في المستوى مشاهدينا الكرام. اذا نتمنى هذا العرض ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى هذا لا فينيسيو وهذا يعني العرض الانسان والمتتبعين ديالنا يستغلوا هذه الفرصه هذه قبل العواشر ويقتنيوا هذه الشقق اللي بواحد لا فينيسيو جميله جدا مشاهدينا الكرام. شوفوا تبارك الله الكوزينه اللي فيها واحد البالكون مشاهدينا الكرام مطل على الشارع. ان شاء الله غادي يكونوا واحد لي بلاكار بالرخام بالجليج بالمسائل ديالو، وكذلك مشاهدينا الكرام شوفوا الجليج من السقف حتى للسقف، يعني الانسان الى ربما شرا هادو وقارنهم مع السكن الاقتصادي غادي يلقى راسو بانه رابح شقه، يعني بمثابه شقه فاخره مشاهدينا الكرام مقارنه مع كما تنقولوا السكن الاقتصادي. اذا كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام داك الشيء زويون ونقيقي فينيسيو، وكذلك الخدمه دياريه ماشي ديك الخدمه ديال السوق. كما تلاحظوا نتمنى الناس يجيو ويشاهدوا هذا الشيء مباشره، يعني مباشره بعين المكان، يعني اتصلوا بنا حنايا في راه الاشاره ديالكم وغادي تشوفوا داك الشيء جميل جدا مشاهدينا الكرام. اذا كاين الدوش يعني كبير، فيه الطواليت ديالو الروميه كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، فيه مسائل ديالو داك الشيء زويون على حقه وطريقه، وكذلك مشاهدينا الكرام كاينه واحد ببارة يعني الفوق غادي تكون ان شاء الله مازال غادي تفينا يعني الباب ديالها. كما تشوفوا واحد لو كولوار اللي متيسع كما تشوفوا مشاهدينا الكرام تبارك الله. البيوت كبار يعني دير فيهم بلاكار ودير فيهم بزاف ديال الحوايج. شوف ما شاء الله مشاهدينا الكرام هذا البيت هذا اللي تبارك الله ممكن يكون بيت ديال الدراري وكبير وفيه تكباسية بلافو زوين. شوفوا الشمس مشاهدينا الكرام داخله على حقها وطريقها، وكذلك حتى الخدمه ديال الجاج والالومنيوم
والحديث يعني من نوع جيد مشاهدينا الكرام. يعني هذا هو الشقة المثالية، عرض مثالي 100%، وعرض اللي يحسد عليه يعني في السوق العقاري في مدينة مكناس. نتمنى الناس تجي وتشاهد هذا الشيء مباشرة. شقق ب 28 مليون، يعني من العروض المنقرضة في مدينة مكناس، ومن العروض اللي نتوما مشاهدينا الكرام تطلبونا بهذا الثمن وما تنقدروش نلقاو. يعني درنا مجهود كبير باش نجيبوا لكم بحال هذه العروض بهذا الثمن هذا، وبطبيعة الحال هذه هي الخدمة ديالنا باش تكونوا مرتاحين، والناس اللي تقتني الشقق تلقى واحد الشفافية والوضوح. شوفوا الغرفة النوم تبارك الله ما شاء الله كي دايره، غرفة النوم بواحد لافينيسيو راقية ورائعة كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. النوع ديال لافينيسيو ديال الصباغة بلاتينيا، القبص داكشي غزال، الشرجم تبارك الله كبير، وفيه يعني مدرج بهذوك الحبيبات اللي في الجاج تعطيو واحد يعني الضوء وما تيشوفك حتى شي حد. وشوفوا مشاهدينا الكرام يعني لافينيسيو تبارك الله زوينه، حتى الجليج نقي بزاف مشاهدينا الكرام. اذا الشقق يعني بالثمن جد مغري، الموقع جد راقي، يعني قرب الظهر ديال الريزانه، وكذلك قريبه شويه عاوتاني المصلى ديال مرجان السكنه، وموقع اللي ترونكيل وفيه جميع المرافق. اذا مشاهدينا الكرام نتمنى هذا العرض ينال الاعجاب ديالكم، فرجه ممتعه. ما تنساوش انكم تدعمونا بليزابوني وتستافدوا من هذه العروض اللي تنحطوا لكم في اقرب وقت. تبارك الله عليكم وفرجه ممتعه، واتصلوا بنا في اقرب وقت، وعواشركم مبروكه.